في كل سطر في التاريخ فيه حكاية سايبة أثر. ناس عاشوا وحاربوا وغيروا شكل الدنيا. إحنا هنا في أثر الزمان، مش بس بنحكي، إحنا بنرجعك تعيش اللحظة كأنك فيها. قصص أبطال، معارك، مواقف صنعت حضارتنا. لو بتحب التاريخ يبقى مكانك معنا. بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، واجهت الدولة الإسلامية أخطر مرحلة في تاريخها المبكر. قبائل ارتدت، وزكاة منعت، وأناس ادعوا النبوة، وكادت الجزيرة أن تنهار. لكن على رأس المسلمين وقف الصديق أبو بكر رضي الله عنه صلباً حازماً، فأرسل الجيوش لتأديب الخارجين. وكان أعظم هذه الجيوش جيش سيف الله المسلول خالد بن الوليد. خالد لم يكن مجرد قائد في هذه المرحلة، بل كان العمود الفقري لضمان بقاء الإسلام نفسه. أرسل لمواجهة أخطر المرتدين، وعلى رأسهم مسيلمة الكذاب الذي جمع جيشاً ضخماً في منطقة اليمامة. في معركة اليمامة سفك دم كثير، وارتقى شهداء كثر، وكان المرتدون يقاتلون بعنف. لكن خالد لم يكن يعرف الهزيمة. أعاد ترتيب الجيش ورفع المعنويات، وقاد بنفسه الهجوم الكبير. تحصن أتباع مسيلمة في حديقة سميت بحديقة الموت، وهناك دارت أعنف المعارك حتى اقتحمها المسلمون، وسقط مسيلمة قتيلاً، وارتفعت راية الإسلام من جديد. وبعد اليمامة لم يتوقف خالد، بل طاف أنحاء الجزيرة يطهرها من التمرد والارتداد، من البحرين إلى نجد، ومن عمان إلى اليمن. وبفضل سيفه وبصيرته استعادت الدولة هيبتها، وتوحدت الجزيرة مرة أخرى تحت راية الإسلام. في هذه اللحظات لم يكن خالد مجرد محارب، بل كان منقذاً وحامياً، وسيفاً لا ينكسر، وسيف الله لم يغمد بعد.